لما يبقى في تليفون مواصفاته جميلة ورائعة زي اللي هنشوفه النهارده في الحلقة، غير كمان ان سعره رائع، ده يستاهل ان احنا نفرد له حلقة مخصوصة نتفرج فيه ونشوفه ونراجعه مع بعضينا. ابقوا معنا لاستعراض التليفون اللي معانا النهارده، اوبو كي 10 5G. خليكم تابعوا الحلقة لغاية اخرها عشان تشوفوا سعر التليفون الرائع اللي قصاد الامكانيات الجميلة والجبارة اللي هنشوفها مع بعضينا في الحلقة دي. ابقوا معنا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر التكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. وانا براجع التليفونات اللي نازله اليومين دول، فوجئت في تليفون منزلاه شركه اوبو، مواصفاته جميله جدا، غير بالاضافه ان سعره رائع جدا مش متخيل، خصوصا ده لو نزل مصر. وبتمنى طبعا ان هو ينزل مصر، لان حتى الان مفيش اخبار او اعلان رسمي بيثبت ان التليفون ده هينزل مصر. فوجئت ان التليفون ده مواصفاته رائعه جدا، سعره جميل، هيناسب الكل. وغير كده ان هو شكله بريميوم، تقدر تمسكه، تقدر تمشي بيه، تقدر تطلعه في مكان شيك، يعني المتوسط بتاعه يخليك، او شكله يخليك تتباهى بيه فعلا وانت ماسكه في ايديك، او انت بتعمل فيه او بتجري فيه تليفون. غير ان انت لو عملت فيه محتوى او استخدمته للتصوير، يفيدك جدا جدا في الحاجه اللي انت بتعملها. التليفون دوت اللي معانا النهارده هو اوبو كي 10 5G. التليفون ده فعلا سعره جميل وامكانياته جباره، هنستعرضها دلوقتي مع بعضينا. وزي كل حلقه مش هنسى اوصيكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وارد عليكم على طول. بصوا في صندوق الديسكريبشن او صندوق الوصف، هتلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا عامله عروض وتخفيضات بمناسبه العيد العاشر ليها. بصوا خدوا فكره كده واشتروا دعما للقناه. يلا بينا نستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهارده، اوبو كي 10 5G. يلا بينا. التليفون اعلن عنه في 1 يونيو، واتطرح للبيع عالميا في 10 يونيو 2022. ابعاد التليفون 163.8 في 75.1 في 8 ملم. الوزن بتاعه 190 جرام. من الامام طبقه حمايه كورنينج جوريلا جلاس. الفريم من البلاستيك والباك من البلاستيك. التليفون ده مجهز ان هو يتركب له شريحتين اتصال، وبيدعم الاي بي مقاومه للرذاذ والميه فقط، اي بي اكس 4. بالنسبه للشاشه اي بي اس ال سي دي، التردد بتاعها 90 هرتز، النتس بتوصل من 480 نتس ل 600 نتس. مساحه الشاشه 6.56 انش، ونسبه استحواذ 84.0%. ريزولوشن الشاشه 720 في 1612 بكسل بقوه 269 بي بي اي. الاوبريتنج سيستم اللي هينزل بيه هيبقى اندرويد 12، والواجهه هتبقى كلر او اس 12.1. والبروسيسور بتاعه هيبقى ميديا تك ام تي 6833 بي ديمينستي 810. ده المعتمديه بتاعته 6 نانومتر، وده اوكتا كور او ثماني النواه. بالنسبه للثمان انويه متقسمين كالاتي: النواتين الاولانيين اللي هم الكاستم بقوه 2.4 جيجا هرتز كورتكس اي 76، وده المسمى بتاعها. اما الست انويه الموفره للطاقه فهي بقوه 2.0 جيجا هرتز كورتكس اي 55. بالنسبه للجي بي يو او وحده الرسوميات فهي مالي جي 57 ام سي 2. التليفون ده من الافضليه بتاعته انه بيركب له كروت ميموري لغايه 512 جيجا بايت. اما الذاكره اللي بتنزل فيه فهي 128 جيجا بايت، نوعها يو اف اس 2.2. والرامات بتبقى 8 جيجا بايت رام، وهو بينزل فئه واحده بس. بالنسبه للكاميرات فهو نازل بكاميرتين. الكاميرا الرئيسيه 48 ميجا بكسل فتحه عدسه 1.7، ودي عريضه بتدعم البي دي اف. والكاميرا الثانيه فيها الدبث او العزل ب 2 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4. بيدعموا ال اي دي فلاش، وبيدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. بالنسبه للفيديو فبيدعم تصوير لغايه 1080 بكسل فريمات 30 فريم بير سكند. بالنسبه للكاميرا السيلفي فهي في المنتصف في الاعلى، واخده الشكل الكيرفي الجميل بتاعها. دي 8 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.0، ودي عريضه بتدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. وفي الفيديو بتدعم تصوير ال 1080 في 30 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه لللاود سبيكر فهو استيريو من الاسفل ومن الاعلى، وبيدعم تركيب جاك 3.5 ملم، وبيجي معاه
في العلبه. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، الواي فاي باحدث حاجه، البلوتوث باحدث فيرجن، وانا مستغرب طبعا ليه ان هو احدث فيرجن وامكانيات العاليه ديت 5.3. الجي بي اس باحدث حاجه، الان اف سي موجود، والراديو للاسف مش موجود. اليو اس بي موجود فيه نوع تايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسورز، بالنسبه للبصمه هتبقى جانبيه وموجوده في جميع السنسورز اللي في التليفونات الباقيه. نيجي بالنسبه للبطاريه، وحدث ولا حرج، فهي 5000 ملي امبير، بطاريه كبيره، معاها شاحن وفاست تشارجنج 33 واط، بيشحن تقريبا 100% تقريبا في 40 دقيقه تقريبا. نازل منه الالوان الاوشن بلو الجميل اللي موجود في الصور، والميد نايت اللي هو الاسود البلاك الموجود برضو في الصور اللي انا بستعرضها فيه. نيجي بالنسبه لسعر التليفون، المفاجاه بتاعه ان هو نازل بسعر 270 يورو، يعني تقريبا بالمصري 5500 جنيه، ده غير الجمارك والضرايب. وده سعر قليل جدا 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 قصاد الامكانيات اللي موجوده في التليفون ده، وانا برشحه للفئه المتوسطه ودون المتوسطه، للي عايز يشتري تليفون شكله شيك وبريميوم زي ما موجود في الصور بتاعتنا. لغايه هنا احنا وصلنا لنهايه الحلقه، يا رب اكون في موجز بسيط قدرت استعرض لكم الامكانيات بتاعه التليفون دوت. ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وهنرد عليكم على طول. فعل زر الجرس عشان يديكوا او يجيلكوا احدث الفيديوهات اول باول. وتابعونا، وشكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.